السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم مرة تانية في قصة جين إير، ومعانا النهاردة chapter 10 The Mystery of Grace Pool، لغز جريس بول. طبعا شفنا الشابتر 9 لما حد كان بيحاول إن هو يموت مستر ريتشستر، فراح ولع في الأوضة بتاعته وجين إير أنقذته، وبعد كده مسك إيديها وقال لها أنا سعيد إنك في حياتي وأنا مدين لك بحياتي والكلمتين دول. فجين إير بتقول لك أنا هربت منه ورحت اوضتي وقفلت على نفسي وما قدرتش انام من كتر التفكير، وكان كلها مشاعر متداخلة وصور متداخلة مع بعضها، مش عارفة هي بتحبه ولا لأ ولا ايه بالظبط يعني. فبتقول لك after this sleepless night I was eager to see Mr. Rochester in the morning but there was no sign of him. بعد الليلة اللي ما نمتش فيها خالص ديت كنت متشوقة جدا ان انا اقابل مستر روتشستر الصبح، بس ما كانش فيه اي اثر ليه، يعني صحة الصبح ما لقيتوش. He had obviously told the servants that he had accidentally set fire in his room to his room by knocking over a lighted candle. فهو طلع قال للخدم الصبح ان هو عمل ولع في الأوضة غصب عنه عن طريق الحادثة، يعني حصلت او بطريقة غير مقصودة، ان هو خبط شمعة ولع وقعها وهو نايم يعني. يعني ايه، هو اللي ولع في الأوضة غصب عنه يعني. As I passed his bedroom وانا معدية على اوضته I saw Grace Poole sitting inside calmly mending the curtains. لقيت جريس بول قاعدة في اوضته هادية خالص وبتصلح في الستاير. She certainly didn't look desperate or mad enough to have tried to murder her master. شكلها ما كانش مجنونة أو إن هي يائسة من حياتها كده، يعني إن هي لدرجة إن هي تولع أو تموت السيد بتاعها. But I decided to investigate. بس أنا قررت إن أنا أتفحص في الموضوع أو أحقق في الموضوع يعني. Good morning Grace, I said entering the room. فقلت لها صباح الخير يا جريس وأنا داخلة الأوضة كده. Tell me what happened last night. The servants are talking about it. قولي لي ايه اللي حصل صحيح امبارح، الخدم قاعدين بيتكلموا وفي ايه اللي حصل امبارح يعني. Good morning miss, she replied looking up innocently. فقامت هي صباح الخير يا أنسة وهي بترفع ايديها كده بكل دماغها بكل براءة يعني. Well, Master was reading in bed and fell asleep, so he must have knocked the candle over. قالت له سيدنا اللي هو مستر ريتشستر يعني كان بيقرأ وهو نايم في السرير، وراحت عليه نومة وخبط الشمعة وهو نايم وقعها ولعت في الأوضة. It set fire to the sheets, but luckily he managed to put the flames out with some water. ولعت في الملايات بتاعت السرير، بس لحسن الحظ إن هو قدر يطفي النار ديت بشوية مية. How strange, I said quietly. فجين إير بتقول لها إيه الموضوع الغريب ده. Didn't anyone hear what was happening at this? She seemed to examine me carefully. فبتقول إيه، مفيش حد يعرف إيه اللي حصل في الموضوع ده يعني. فبتقول وهي بتبص لي، بتتكلم على جريس بول بتبص لها جامد قوي كده تتفحصها. Mrs. Fairfax and you sleep nearest this room, miss. Mrs. Fairfax is a heavy sleeper like most old people and didn't hear anything. But you're young, miss. Perhaps you hear the noise. فبتقول لها ميسيس فيرفاكس انت ازاي ما تعرفيش حاجه عن الموضوع ده يعني. دي جريس بول بتكلم جونيور. فبتقول لها انت ازاي ما تعرفيش حاجه عن الموضوع ده، انت وميسيس فيرفاكس اقرب اوضتين للاوضه دي. طب ميسيس فيرفاكس ست عجوزه ونومها تقيل زيها زي اي حد عجوز. طب انت ما سمعتيش اي حاجه؟ فقالت لها، فجينير قامت قايله بينها وبين نفسها whispered وهي بتهمس لنفسها كده I did سمعت. I'm sure I hear the strange laugh. فجينير بتقول لها ايه، انا بتهيألي سمعت ضحكة غريبة كده. She went on sewing calmly. فجريس بول كملت وهي بتخيط كده بهدوء. I don't think master would have laughed when he was in such danger, she said. فقالت لها اكيد يعني مستر روتشستر مش هيقعد يضحك وهو في موقف خطر زي ده. You must have been dreaming. قالت لها انت اكيد كنت بتحلمي. جريس بول بتقول لجين اير، بتقول لها انت اكيد كنت بتحلمي. فجين اير ردت عليها قالت لها no I wasn't dreaming. ردت عليها بعنف كده، قالت لها لا ما كنتش بحلم ولا حاجة. You didn't think of opening your door and looking out into the corridor, she asked. فقال لها طب ما جاش في دماغك طيب تفتحي الباب وتبصي في الممر كده تشوفي الضحكة دي جاية منين. I suddenly realized that if she suspected I knew of her guilt she might attack me. فجين اير بتقول لك انا فجأة كده فكرت ان قلت ان هي لو فكرت او عرفت او حست ان انا
عرفت اللي هي عملته وممكن تهاجمني هي كمان زي ما هاجمت مستر روتشستر ممكن تهاجمني. No in fact I locked my door I answered. فردت عليها بسرعة قمت قايلة لا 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 أنا ما أعرفش أي حاجة خالص، أنا قفلت بابي ما فتحتش يعني. And I shall lock it every night from now on. وأنا من بعد كده لازم أقفل الباب عليا كل يوم قبل ما أنام. That's wise of you miss. You might have burglars at Thornfield one day. You never know. هتلاقي كويس قوي، دي حكمة منك أو ده الصح يعني. ممكن يجيلك واحد حرامي ولا حاجة يجي يسرقك وانت نايمة، وممكن هتقابليه في ثورنفيلد في يوم من الأيام يعني. متعرفيش امتى اليوم ده يمكن يجي. I was amazed by her self-control and couldn't understand why Mr. Rochester hadn't asked the police to arrest her, or at least dismissed her from his service. فجينير بتقولك أنا استغربت أوي من ثقتها في نفسها دي، واستغربت أكتر أو ما كنتش فاهمة ليه مستر روشستر ما طلبلاش البوليس عشان يقبضوا عليها، أو على الأقل مشاها من البيت يعني. Why he asked me to keep the attack a secret. ليه طلب مني ان انا اخلي الهجوم اللي حصل عليه امبارح ده او محاولة قتله ديت سر بيني وبينه. How could such a proud gentleman be such in the power of one of his servants that he couldn't even punish her for trying to kill him. ازاي سيد فخور بنفسه متعالي كده زي مستر روتشستر ده يبقى تحت رحمة حد من الخدم بتوعه وما يقدرش حتى يعاقبها لأنها حاولت تقتله؟ كل دي طبعا تساؤلات بتدور في دماغ جين إير. Did she know a terrible secret from his past which he had threatened to tell? هل يمكن يكون هي عارفة عنه سر خطير من أسرار ماضيه ومهددة إن هي تقوله للناس؟ Could he ever have been in love with her? هل ممكن يكون هو كان في يوم من الأيام بيحبها؟ No, I thought he could never love anyone as plain as coarse as she is. فبتقول لك لا طبعا مش هيحب حد بالمنظر ده يعني إن هو شكلها مش حلو إن هو يحبها. But then I'm not beautiful either. بس فكرت بيني وبين نفسي كده طب ما أنا مش حلو أنا كمان. And I sometimes think he loves me. وساعات بيتهيألي إن هو بيحبني. Last night his words, his look, his voice. امبارح صوته وكلامه ونظراته ليا كل حاجة بتدل إن هو بيحبني. And my cheeks were red as I thought of those precious moments. فخدي أو خدودي احمرت لما فكرت بس في ال precious moments اللي هي اللحظات التي لا تقدر بثمن دي. I was now even more impatient to see Mr. Rochester. لما فكرت في الكلام ده اللي حصل امبارح وبتاع ما كانش عندي صبر ان انا اقابل مستر روتشستر. But when I was having tea with Mrs. Fairfax in the afternoon, she first thing she said was, "It's fine weather for the master's journey." اول حاجة حصلت بيني وبين ميسيس فيرفاكس وانا بتناول معاها الشاي بعد الظهر ان هي قالت ايه الطقس النهارده كويس قوي لرحلة السيد روتشستر. فقالت لها رحلة. جيني ردت عليها journey. I didn't know he had gone anywhere. ما كنتش أعرف إن هو سافر أو راح في حتة. قالت لها oh yes أيوة he went off just after breakfast to visit a family in a big house about 16 miles away. قالت لها ده طلع بعد الفطار على طول راح يزور عيلة في بيت كبير على بعد حوالي 16 ميل من هنا. I know they have invited a lot of guests who will be staying in the house. وأنا كنت عارفة إن هم دعوا العديد من الزوار أو الضيوف اللي هيجوا يقعدوا في البيت. Mr. Rochester is always very popular with the ladies of these parties, so he may not come back for a week or so. فتقول لها مستر روتشستر محبوب قوي من الستات اللي بيجوا في الحفلات ديت، فعشان كده ممكن يقعد هناك أسبوع أو أكتر يعني. Who are the ladies at this house party؟ فجينير طبعا الغيرة اشتغلت بقى بتقول لها مين بقى الستات اللي بيجوا في الحفلات دي؟ قالت لها three sisters 3 اخوات بنات very elegant young ladies and their friends Blanche and Mary Ingram but Blanche is the most beautiful of all. وكمان معاهم صاحباتهم واحدة اسمها بلانش واحدة اسمها ميري، بس بلانش دي أجمل واحدة فيهم يعني. I saw her when she came to a Christmas party at Thornfield 6 or 7 years ago. أنا شفت بلانش ديت لما جت حفلة هنا حفلة عيد الميلاد في ثورنفيلد من حوالي 6-7 سنين. What does she look like؟ فجيني بتقول لها ايه شكلها ايه بقى الست الجميلة دي؟ قالت لها she was a teen then كان عندها 18 سنة a lovely girl بنت حبوبة كده ومرحة with beautiful skin جلدها حلو وجميل يعني ان هي صغيرة في السن long curling black hair
وشعرها طويل ومجعد كده. and fine black eyes وعينين سودا جميلة which shone as brightly as her jewels. عينيها كانت بتلمع زي مجوهراتها بالظبط. she looked like a queen كان شكلها ملكة. all the gentlemen admired her not only for her beauty but also for her musical skills. كل الناس الموجودين رجالة أعجبوا بيها جدا، مش بس عشان جمالها وعشان مهاراتها الموسيقية كمان. When she and Mr. Rochester sang together it was a delight to hear. لما هي ومستر روتشستر غنوا مع بعض كان صوت جميل قوي يخليكي تحبي تسمعيه. مستر روتشستر I didn't know he could sing. قالت لها مستر روتشستر بيغني؟ Oh yes, he has a very fine voice. قالت لها ده صوته حلو قوي. And then she played the piano later. وبعد كده بلينش ديت قعدت تلعب على البيانو أو تعزف على البيانو. The master said she played extremely well. فمستر روتشستر قال ده بتعزف بطريقة رائعة جدا. And this beautiful lady isn't married yet. ولا أبو الست الجميلة دي ما اتجوزتش لحد دلوقتي؟ قالت لها no, I don't think she or her sister has much money. قالت لها لا بتهيألي لا هي ولا أختها معاهم فلوس يعني. But I'm surprised some rich gentleman hasn't fallen in love with her. Mr. Rochester for example, he's rich isn't he؟ فبتقول لها بس انا مستغربه قوي ان ازاي الناس الاغنياء، الرجاله الاغنياء ما حبوهاش يعني. مستر روتشستر على سبيل المثال مش ما هو غني برضه مش كده؟ قالت لها جيني ردت قالت لها oh yes ايوه but you see there is a considerable difference in age. بس في برضه زي ما تنسيش ان في فرق واضح جدا في السن. he's nearly 40 and she's only 25. قالت لها ماشي هو تقريبا عنده 40 سنة وهي يا دوب 25. فمسز فيرفاكس ردت عليها لا well marriages like that happen every day do you think but I was interrupted by Adele who came to join us and the subject was changed. بس تقول لها زيجات زي دي بتحصل كل يوم مش كده؟ فلسه بتكمل كلامها بقى لقت ايدل جت قطعت الكلام وغيروا الموضوع يعني. That night in my room I was stern with myself. ففضلت كده ايه افكر مع نفسي. You Jane I accused my reflection in the mirror. وقفت قدام المراية كده وقعدت ايه اكلم خيالي في المراية في المراية اسف. تمام انت يا جين اير you are the biggest fool in the world. انت اكبر حمقاء في الدنيا كلها. How could you imagine that a gentleman of a family of wealth would love you, a plain little governess, just like just look at yourself. انت يا بنتي يا حمقاء انت ازاي تتخيلي ان راجل جنتلمان يعني راجل ذو مكانة ومن عيلة مرموقة وليه ثروة ممكن يحبك انت بنت شغالة مجرد شغالة عندهم في البيت يعني. بص لنفسك كده. and I said that next day I would draw an honest sketch of myself. وقررت ان انا ثاني يوم هرسم صورة صادقة لنفسي ان انا يعني ايه هلزم مكاني او هلزم حدودي يعني. and then one of Blanche Ingram وكمان واحدة لبلينش انجرام painting the most lovely face I could imagine. ورسمت بلينش انجرام ديت اجمل وش ممكن اتخيله according to Mrs. Fairfax's description. طبقا للوصف اللي Mrs. Fairfax وصفته لي. in the future if ever my old feelings about Mr. Rochester began to return. في المستقبل أو بعد كده يعني لو مشاعري تجاه مستر روتشستر دي بدأت ترجع تاني I would only have to glance at the two pictures to see the great difference between us. كل اللي هعمله ان انا هبص للصورتين دول هعلق صورتين جنب بعض صورة انا الوحشة اللي ماليش لازمة وصورة بلينش انجرام الجميلة المميزة دي. فكل لما يجي في دماغي ان انا ممكن احب مستر روتشستر او هو يحبني هبص للصورتين دول عشان اشوف الفرق الكبير قوي اللي بيني وبينها. هي ست جميلة وغنية وكل الناس بتحبها وأنا مجرد خادمة فقيرة وشكلي وحش كمان. And in this way common sense would destroy my foolish dreams. وبالطريقة ديت الcommon sense اللي هو الواقع أو اللي هو المنطق يعني هيخليني أدمر أحاسيسي أو أحلامي الحمقاء اللي أنا بحلم بيها دي. يعني بمعنى أصح أبص لنفسي في المراية كده وأبص للصورتين دول جنب بعض وأشوف أنا نفسي أنا فين وهي فين. أبطل أتعلق بمستر روتشستر أكتر من كده. وكده يكون خلص شابتر 10 وزي ما احنا متعودين لو عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا بلايك وشير وسبسكرايب. وأي حد عنده أي سؤال في أي حاجة لها علاقة بالإنجليش أنا تحت أمركم.
يا ريت تكتبوا لي في الكومنتس، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.